اسعد لحظتك دي يا حمدي. طبعا امال ايه، انت مش شايف السعاده اللي احنا عايشين فيها من يوم حضرتك ما شرفتنا هنا؟ بس بقول لك ايه، خد بالك لا تتعك فيها وتتكعبل وتتزحلق. الحكايه هو غلاوتك ده غرقت لحد ودانك. مش ده حمدي؟ مش ده حمدي اللي في اول جوازنا وتقول انه غلبان وصعبان عليك وعايزه تعملي مع معروف وتشغلي؟ حمدي لو انت الصادق، هي عملت كده بس من اصلها، وانا مش بصعب عليها، بس انا كنت بحبها ولسه بحبها. حبي ليها يصعب على الكافر. ما تجريش الوقت يا حمدي احسن، بعدين يجرك وينزل بيك لتحت. انا راجل حر، والمسخره اللي انت عاملاها دي هتخليني اشدك من شعرك واتبعك قدام البيت. ولا تقدر تقرب لها طول ما انا عايش. اوعى خيالك يعيشك انك ممكن تاخد حاجه من تحت ايدي. ما تصلوا على النبي يا اخوانا، الكلام ده ما ينفعش في الهوا كده. انا ست بطاله وانت راجل حر، واستحملت مني ياما، استرجل بقى، طلقني. اسمعش كلامها يا استاذ نعيم، اصبر واستهدى بالله. انا اتسطرت عليك في حاجات كتير وانت عارفها، انما كفايه اهانه لحد كده. عندك حق، اشتري بقى الباقي من كرامتك قدام الناس اللي انت بتحبها وتخاف عليها دي، وارمي عليا من الطلاق. يا اخوانا طلاق ايه؟ ما تستهدوا بالله. انا ما يشرفنيش ان واحده زيك تشيل اسمي. انت طالب دلوقتي تقدر تاخدها. يمين بالله لولا ان اخويا ميت لكنت زارت. تعمل ايه؟ انت حبستي وهو ميت، وقريب قوي هنحبس اللي قتله. وهفكرك هلا يا ابني. انت هو انا مش عايز اشوف ريشة حمامة هنا. تعملوا الله يخرب بيوتكم. انجز يا خلص يا ابني. بتعمل ايه يا خداع؟ بتقل ادبك اسيح لك دمها. وانت هتسيح وراها وتروح. يا خزاع انا عملت فيك ايه؟ ده شغل عمري يا خزاع. انجز يا انت وهو، عايزين نخلع من هنا. بتكسر يا عم. خزاع ابوس رجلك يا خزاع، وعيط كانت يا خزاع. بلاش ريتا، مش هي دي وصمة عاري اللي انتوا راكبيني بسببها كلكم؟ خلاص مش لاقي معزه عندي. يلا يا ابني انت وهو. ده شقى عمري يا خزاع، شقى عمري. عزل حمدي، اشتري اللي باقي من كرامتك وعزل من هنا. يلا يا ابني انت وهو. الحمام! على الوش هلا! بس يا خزاع! أبوس رجلك يا خزاع كفاية! عزل حمد! عزل يا حمد! وقف! عزل من هنا يا حمدي!
معاه موبايلك بيرن، رقم غريب. الو الو داي، انت فين يا بنتي؟ تكلمي منين؟ مش مهم، انا بس قلت اكلمك اقولك ان انا كويسه مش اكتر. طب الحمد لله، انا بس قلت اطمنك. اطمني ازاي؟ انا من ساعه ما خرجت وانا ما بنامش يا داي، حرام عليكي. الحمد لله على السلامه. غصب عني يا بنتي، والله العظيم مش بايدي. وسلام برضو لما شهدتي عليه زور ما كانش بايدك. لما اشوفك هفهمك. انا مش هرجع يا ماما. لازم ترجعي. انتي قاعده مع مين؟ انتي مع جو؟ لا يا ماما. طب عشان خاطري ما تخليش الزعل بيني وبينك يخليكي تغضبي ربنا وتشوهي سمعتك. سمعتي؟ لا ما تخافيش. طب قولي انتي فين وانا وحيد جبر مش هجيلك، بس طمنيني. ماما انا لازم اقفل دلوقتي، وما تخافيش من فتره للتانيه كده هبقى اكلمك اطمنك عليا، ويا ريت ما تحاوليش توصلي لي عشان مش هتعرفي. طب استني، انا عايزه اتكلم معاكي. سلام يا ماما. يا ضايق.